Earth Hour ou une heure pour la planète. Ce soir, le monde entier se mobilise pour un seul et unique but, protéger l'environnement contre le réchauffement climatique. De New York à Paris en passant par Alger ou Sydney, toutes les villes et grands monuments du monde éteindront leur lumière pour contribuer à réduire la consommation énergétique. Lancé en 2007 par le Fonds mondial pour la nature, Earth Hour est devenu une véritable tradition et depuis, toutes sortes d'initiatives sont annoncées aux quatre coins du monde. Chaque dernier samedi du mois de mars à 20h30 heure locale, concert aux chandelles à Lisbonne, course de 5 km à Singapour, plantation d'arbres en Tanzanie, chacun peut à distance soutenir le mouvement via Facebook et sur le site Earth Hour en mettant à disposition son fil d'actualité. Et pour ceux qui voudraient participer, sachez qu'à Alger, comme dans toutes les villes du monde, entre 20h30 et 21h30, certaines lumières seront éteintes. À la salle Ibn Khaldoun, les associations de jeunes célébreront l'événement à partir de 16h avant de rejoindre la Grande Poste pour l'extinction des lumières à Alger et dans le monde entier. Une heure d'obscurité pour protéger l'environnement, ça vaut bien le coup. أهلا بكم مشاهدينا من جديد. نعود بكم إلى الحدث إلى ساعة الأرض السنوية في دورتها 11 ساعة بدون نور بدأت منذ الساعة 8:30 على أن تمتد إلى غاية الساعة 9:30 من هذه الليلة. ينضم إلينا الآن زميل رياض بوزينة ينضم إلينا على المباشر من أمام مقام الشهيد بالجزائر العاصمة أين تجرى فعاليات طبعا إطفاء الأضواء. رياض، كيف هي الأجواء عندك؟ هل لك أن تصفها لنا؟ طبعا هي بدأت منذ الساعة 8:30، كيف بدأت؟ كيف هي الآن؟ وهل هناك من فضوليين جاءوا ليشهدوا هذه التظاهرة رياض؟ نعم، مساء الخير زميلتي مريم، زميلي رياض، مشاهدينا الأفاضل أهلا بكم. إذن في هذا الحدث العالمي المميز هناك أجواء باردة وربما إطفاء الأضواء زاد من برودة الطقس، ولكن عموما نحن كذلك سنتضامن مع البيئة وسنطفئ أنوار الكاميرا. لكن عموما فيه الكثير من الفضوليين، الكثير من العائلات تنقلوا إلى هذا المكان بالضبط إلى أعالي العاصمة أمام مقام الشهيد الذي أطفأه وكذلك أنواره، وبالتالي الكثير من الفضوليين جاءوا إلى هنا. لا، البعض منهم لا يعرف هذا الحدث ويتساءل لماذا إطفاء الأنوار، والبعض الآخر جاء لأخذ صور تذكارية. عموما الجزائر أحيت على غرار باقي دول العالم هذا الحدث العالمي المميز. الجزائر الثالثة على التوالي تحيي هذا الحدث، ولكن هذه المرة جاء برعاية رئاسة الجمهورية، وبالتالي كانت للحدث صبغة رسمية. هذا ما جعل العديد من المباني الحكومية، المباني الرسمية تشارك في هذا الحدث، وكذلك عموم الجزائريين فيها البعض من لبوا، وربما الجزائر تريد أن تبلغ رسالة إلى العالم بأنها هي كذلك معنية بالبيئة، وهي كذلك لديها حسن نية، وللجزائريين حسن نية المساهمة للحفاظ على البيئة. إذن تحديدا رياض لمدة ساعة من الزمن والكثير من نعم رياض، وأنت أكيد تتجول يعني في العاصمة، كاميرا الشروق تتجول ليلا كما نرى هذه الصور المباشرة التي تنقلها لنا، وأنت ربما أقرب الآن رياض إلى الصورة، أقرب إليها. هل لك أن تصف لنا هل العاصمة هي بأضوائها المعتادة ليلا أم أن هناك إطفاء للأضواء فعلا رياض؟ ربما هو الحد الأقصى زميلتي مريم، الحد الأقصى لإبقاء الأنوار، ولكن عموم المباني الحكومية وكذلك الفنادق العمومية والكثير من المباني مثل ما نشاهد في حتى بيوت ومنازل قامت بتلبية الدعوة وإطفاء الأنوار، ربما لإبداء حسن النية ومشاركة العالم في هذا الحدث المميز، الحدث الذي يأتي من أجل المحافظة على البيئة. إذا قلت الحدث هذه السنة كان رسميا، كان له طابع رسمي، سبقه حملة إعلانية كبيرة عبر مواقع التواصل الاجتماعي، وربما كما قلت هي حسن نية تريد أن تقدمها الجزائر للعالم بأنها هي كذلك معنية بالبيئة. وبالتالي مريم كما تشاهدون الآن فيها الحد الأدنى للأضواء، ولكن عموما الرسمية وفيه الفنادق العمومية فيها الكثير من المباني قامت بإطفاء أضوائها لغاية 9:30 من مساء اليوم. نعم، إذن رياض بوزينة
كنت معنا على المباشر زميلي، شكرا جزيلا شكرا لك رياض ومريم. الخير زملائي، مساء الخير مشاهدينا الأكارم. إذا كما تشاهدون الجزائر اليوم تشهد احتفالا بيئيا عالميا. كما تشاهدون الآن أنا متواجدة بساحة البريد المركزي أين تم إطفاء الأنوار تحت شعار ساعة للأرض، بداية من الساعة 8:30 إلى غاية 9:30، وذلك بحضور شخصيات حكومية على غرار والي ولاية الجزائر عبد القادر زوغ، ووزير الاتصال عبد الحميد قرين، ووزيرة البريد والتكنولوجيا هدى فرعون. الأجواء هنا أجواء مليئة بالجماهير غفيرة تشارك في هذه التظاهرة البيئية، والمزيد أكثر وتفاصيل أوفى يحضر معي على المباشر المكلف بالإعلام لجمعية سيدرا السيد محمد أمين زلاقي. أهلا بك سيدي. بداية سيدي، كيف نظمتم هذه التظاهرة، وهل عممت عبر كامل التراب الوطني أو فقط كانت مقتصرة على العاصمة؟ حقيقة كما ترون اليوم الجزائر تحيي ساعة من الأرض كغيرها من بلدان العالم في جو مليء بالفرحة والبهجة بين الشبان في المجتمع الفعال في المجتمع الجزائري. شباب جزائري يقول بأنه حاضر في المناسبات الدولية، فالجزائر اليوم كغيرها من البلدان العالم تحتفل وتعطي أهمية بمعية وزرائها وشخصيتها الحكومية وتحت رعاية سامية لرئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة، تعطي أهمية بالغة للقضية البيئية وحماية البيئة، وكذلك قضية ترشيد استهلاك الطاقة. فاليوم في الجزائر العاصمة كما رأيتم إطفاء عدة وجهات أساسية في الجزائر العاصمة على غرار البريد المركزي وغيرها من المناطق الحساسة والمناطق المهمة في الجزائر العاصمة. ولكن على العموم أهم المطار، عفوا، ما هي أهم المناطق أو المعالم التي سوف يتم إطفاء النور فيها مباشرة؟ كما ترون البريد المركزي وعلى مقربة فندق الأوراسي، هنالك كذلك الواجهة البحرية للجزائر العاصمة، هنالك أيضا مقام الشهيد وقصر الثقافة مفتي زكريا، باسيون 21 في باب الواد. ويعني كما ترون أغلب وأشهر الشوارع الرئيسية، العربي بالمهي، شارع العربي بالمهيدي وشارع ديدوش مراد أمامنا، كلهم مختلف الشوارع الرئيسية في الجزائر العاصمة. وكذلك من خلال الولايات الأخرى عن طريق الجمعيات الصديقة اللي هي شاركنا هذه التظاهرة لنقول بأن الجزائر كلها معنية ب 48 ولاية معنية بهذا الحدث العالمي. شكرا لكم. نعم زميلتي مريم، للتذكير فقط وتذكير مشاهدينا أن الجزائر تحتفي للمرة الثالثة بهذه التظاهرة العالمية البيئية من خلال تحسيس المواطنين بإطفاء الأضواء وترشيد الطاقة. مزيدا من التفاصيل نحن ما زلنا على المباشر. نعم. طيب أمينة، هل ربما من أسئلة للحاضرين، هل تم أو هل سيتم إطفاء الأضواء في منازل من يتواجد معك الآن أمينة؟ هل ممكن أن تطرح السؤال عليهم؟ لم أسمعك جيدا. هل من يتواجد معك، بعض ممن يتواجد معك هناك، إن أمكنك طرح سؤال عليهم، هل سيطفئون الأضواء في منازلهم الليلة أمينة؟ نعم سيدي، فقط هل سيقومون من خلال التحسيس والذي قمتم به طوال اليوم، هل سيقومون أغلب المواطنين بتلبية هذا النداء وإطفاء الأضواء في بيوتهم؟ طلبنا كان بصفة طوعية إلى كل المواطنين الجزائريين بأن يقوموا بهذه التظاهرة من
من منازلهم بإنقاص وترشيد استهلاكهم للكهرباء في لهذه المدة لتحسيسهم بأهمية يعني هذه السلوكات يعني التي يجب أن يتحلوا بها على مدار ساعة وليس فقط في هذا. أمينة، هل أنت في الاستماع؟ هناك يعني تجاوب من حيث نحن يعني وجود صور عبر مواقع التواصل الاجتماعي في من حيث يعني الموقع الرسمي لتظاهرة ساعة الأرض الجزائر، فالمواطنين راهم يبعثوا في يعني صور لاحتفالهم كل واحد في جهته بهذا التظاهرة. نعم كما تشاهدون الأجواء هنا احتفالية بهذه التظاهرة. الجميع يلبي إطفاء الأضواء، نداء إطفاء الأضواء من خلال إشعال الشموع في ساحة البريد المركزي إلى غاية نوافيكم بتفاصيل أخرى. نعم أمينة، شكرا جزيلا لك. سنعاود ربط الاتصال بمفادانا إلى هناك.